بعد نشكر زميلي الكبار سأحلق من جو العبث وجو عدم التنظيم وجو إلى جو علم النفس. قد يطرح السؤال أحيانا: أي نفس هذه التي سندرسه علم النفس؟ لما تكون أحيانا الشروط غير لائمة. النفس هذه هي التي ينبغي أن تتخذ من الجروح ومن المآسي فرصا للإقلاع. واضح، فرصا للإقلاع وليس فرصة للنزول أو للصعود. علينا على الرغم من كل شيء ألا نستسلم، على الرغم من كل شيء ألا نستسلم، وأن نظل دائما مستمرين وصامدين وواقفين وأكاد أقول مجاهدين. إذن على الرغم من الذين أفسدوا علينا المحاضرة الماضية بعراكهم بسبب النفسية المتوترة وبسبب الانفعالات الشديدة وبسبب عدم ضبط النفس وحركة الجسد، قلت ومع ذلك يمكننا أن نواصل. وتعجبني في هذا الصدد ما يسمى باستراتيجية الدودة. بمعنى لما يتم تقطيع جزء منها، سيما الجزء الأخير أو الأوسط، بالشرط أن لا يقطع الرأس، إنها تستمر في الزحف. تأملوا إن كنتم من أهل البوادي أو الجبل، إنها لا تموت، لا تستسلم. والبشر مع كامل الأسف على الرغم من أنه يتمتع بعقل وبجسد وبجميع الأطراف، والجسد بإمكانه أن يتوافق لادابتاسيون، أن يتكيف، ما أن تمس نفسيته أو ما أن يقدح في شيء من كرامته أو أن يصاب في جزء من شخصيته حتى ينهار. ومنهم من يقول لك سودت الدنيا في عيني، ومنهم من يقول لك لقد عمتني الكآبة وشملني الاكتئاب، ومنهم من يقول لك لا بد من أن أعود إلى حالي بأن أدوخ هذا الدماغ حتى يخرج من هذا العالم. وهناك من يقول لك أيها الموت أينك، وإن لم تأتي فأنا الذي سوف آتي إليك، والانتحار هو فعل الأبطال. وهذه كلها سخافات، والدودة من أضعف الكائنات، ومع ذلك نستمر. إذا نستمر. كنا في المراحل التي مر بها هذا العلم بحسب تصورات بعض المؤرخين وبعض الممارسين. وذكرت لكم رجلا بريطانيا هو كارل بوغل، وقلت لكم أن هذا الرجل كان قد مارس التحليل النفسي، فهو إذا مؤرخ من الداخل وليس مؤرخا من الخارج، بمعنى أنه مارس هذا العلم وشغل فيه وأعطى فيه على مستوى المختبرات وعلى مستوى ما يسمى بالروائز للتست بسيكولوجيك. إذن كمؤرخ فهو يؤرخ
بطريقة الخبير وليس بطريقة الذي يوجد من الخارج. قلنا أن المرحلة الأولى التي يرى هذا المؤرخ أن هذا العلم يبدأ معها هي سنة 1833 إلى حدود سنة 1860. بطبيعة الحال هذا يعني الثلث الثاني من القرن التاسع عشر. والشخصية الرئيسة التي يتخذها هنا هي شخصية هربرت. ورأينا بأن هذه الشخصية هي من جهة كانت تهتم بالتربية، تلقت تعليمها في سويسرا، وسويسرا كانت ولا زالت معروفة بهذا العلم. يكفي أن نذكر رجلا مثل جون بيرجي حتى نعلم انتماءه إلى سويسرا، ويعني غيرها من الشخصيات. هذا الرجل الغرض في ذكر كارل فروغلاه هو أنه لو صح التعبير أحدث ما يشبه الثورة في هذا المجال التربوي. كيف؟ لأنه بنى التربية على أساس علم النفس، بناها على أساس ما يسمى بالقوة، جمع قوة، القوة وليس جمع قوى، لا، القوة السيكولوجية والعقلية التي توجد داخل كل واحد منا، والتي إنما نستعملها أثناء قيامنا بتمرين ما أو عند تعلمنا لمادة ما بالربط، يعني بالربط بين عناصر هذه يعني القوة، يعني هذه القوة العقلية والسيكولوجية داخلنا. إذا فالرجل كان متقدما على عصره من هذه الناحية، خلافا لما كان سائدا من قبله أن الناس يتعلمون بفعل ملكات فطرية توجد لديهم أو بطبيعة الحال وهبها الله لهم. ها هنا يحضر في هذا الجانب ديال الملكات لفاكولتي مونتال اي بسيكولوجيك، يحضر مثلا ديكارت. فديكارت يقول بالأفكار الفطرية التي توجد لدينا، وهذه الأفكار الفطرية هي مخلوقة لدينا، وهو في الحقيقة ديكارت لا يختلف في شيء حتى عن أفلاطون. لقد أشرنا لما كنا بصدد الحديث عن أفلاطون إلى أنه ميز بين 3 أنواع من الأنفس، والتي كانت موازية في الواقع ل3 أنواع من الموجودات، وفيما بعد ل3 أنواع من الوظائف داخل الدولة. الموجودات يعني الأولى هي الموجودات الحسية، والموجودات الثانية هي الصور الذهنية لهذه الموجودات الحسية. والدرجة الثالثة دائما في أفلاطون هي الأفكار أو المثل التي استقى الله منها تلك الأفكار العامة، وبالتالي هذه الموجودات الحسية. حتى أبسط، هذه قارورة ماء، إذن موجود حسي، ولكن في غيابها وعندما أقول قارورة ماء لدى كل واحد منا تصور معين عن هذه القارورة، أي بتعبير آخر فكرة عامة استجمعها من مجموع القارورات التي صادفها في حياته. هذا الدرجة الثانية. الدرجة الثالثة حسب أفلاطون مثال القارورة أو الفكرة المثالية التي انبثقت من الله، والتي بناء على أساسها
أودع فكرة القارورات في أذهان البشر بما فيهم أولئك الذين يصنعون هذه القارورات. الخلاصة أن الأفكار هي فطرية خلقها الله ليست مكتسبة. غير نعود إلى هيرموت. هيرموت قال بأن في المجال التربوي ينبغي أن نعلم الصغار تعليما يحترم شروط نموهم ويمكنهم من الربط بين ما تعلموه سابقا وبين ما سيتعلموه حالا ثم لاحقا. في الحقيقة كلنا مررنا بالمدرسة والثانوية وغيرها. أحيانا نقول إن الأستاذ الفلاني أستاذ جيد أو شيء قليل، ونقصد به أنه أستاذ بيداغوجي أو نقول له البيداغوجية أو له المنهجية إلى لا بيداغوجي. في الحقيقة ما معنى يعني له المنهجية أو له البيداغوجية؟ ببساطة إنه يربط لك بين التعلمات التي سبق واكتسبتها وبين هذه التعلمات التي ستكتسبها الآن، فلا يجعلك غريبا عن موضوعك الذي ستتعلمه الآن. هذا هو ما يسمى بسيكولوجيا الارتباط. أما سيكولوجيا الملكات هو أن يأتي البيداغوجي أو الأستاذ أو المعلم لا أدري من أي قارة ويعلم التلميذ أو الطالب لا أدري أي معلومة، ولكن دون أن يربط بين ما سبق وتعلمه وبين ما سيعلمه إياه. هذه المأثورة كانت لوحدها كافية بأن تجعل من صاحبنا هارموت بالفعل أحد الشخصيات التي أسست علم النفس أو التي ساهمت فيه. لكن الإسهام الثاني والقوي هو أنه كتب كتبا، وكنت قد أشرت إلى بعضها في المحاضرة السابقة. هذه الكتب اسمها هكذا: علم النفس مبني على الخبرة أو على التجربة. خبرة يعني experience in English. donc إما تترجم بالخبرة أو بالتجربة، كل واحد يترجمها بما يسر من ثقافة قاموسية. وعلى الرياضيات لاحظوا أنه أقحم الرياضيات كعلم دقيق، ولكن أضاف شيئا آخر والميتافيزيقا ويعصم بها الفلسفة. كون رجل مثل هارموت يكتب كتابا في علم النفس يجعل أساسه الأول هو التجربة، لاحظوا ها هنا تجاوز وفاق كل السابقين عليه، بما في ذلك سقراط الذي كنا قد أشرنا إليه، وأفلاطون، وحتى أرسطو، لأن الوقت لن يسمح أن نتناوله، لأن السابقين هؤلاء إنما بنوا كتبهم ونظرياتهم على التأملات. ولهذا اعتبرت نظرياتهم نظريات تأملية تجريدية سبيكولاتيف، أي أنها لم تقم على تجربة، على خبرة، وهذا عامل جدا. الأمر الثاني الرياضيات. لا وجود لعلم يستحق علمه تقريبا منذ عهد غاليليو ما لم يتخذ من الرياضيات لغة له. كان غاليليو قد قال قولته التي صدح بها، وهي: إن الطبيعة تتكلم لغة الرياضيات ولا يفهمها إلا من كان رياضيا. غاليليو هذا كان بطبيعة الحال عالم إيطالي في القرن السادس عشر أوائل القرن السابع عشر،
وبالتالي فالأشكال والمثلثات والمخاريط وغيرها كل هذه تعبيرات رياضية لابد أن يوجد عالم رياضي يعمل على تطبيقها ويعمل على ضبطها. أن يأتي هيربرت ويقول علينا أن نؤسس علم النفس أيضا على الرياضيات، لاحظوا ها هنا بدأ يقطع مع الميتافيزيقا، مع التأملات، مع ما يمكن أن نعبر عنه بتوارد الأفكار أو بتوارد الأفكار free association. أصبحنا الآن مع العلم. بطبيعة الحال تكلم عن الميتافيزيقا لأنه ابن عصره ولا يمكن أن يقفز على عصره. لم يتم الحسم مع الميتافيزيقا بشكل نهائي، بل إن رجلا مثل إسحاق نيوتن الذي قال أيتها الفيزياء حذري من الميتافيزياء كان لا زال يسمي علمه بالفلسفة الطبيعية. لا فيلوسوفي ناتورال، ناتشورال فيلوسوفي، مما يدل على أن التحرر من مخلفات علم ما أو من مسمياته ليس بالأمر الهين. لهذا كان الرجل الذي أرخ له وهو كفروغل محقا فيما بعد. ذكرت لكم سببا ثالثا ولكن سأضطر إلى المرور عليه مرور الكرام، يتعلق بأنه كان قد هربرت كان قد خالف إيمانويل كانت في كرسيه في الفلسفة بجامعة كونيغسبرغ بألمانيا. كانت وما أدراك ما كانت من الفلاسفة العظام الذين طبعوا تاريخ الفلسفة الغربية الحديثة ليس فقط في ألمانيا ولكن في العالم كله، لأنه تمكن من الجمع بين الفلسفة التجريبية عند هيوم وبين ما يسمى الأطر العقلية عند ديكارت أو غير ديكارت أو حتى عند لايبنز أحد أساتذته، وخلق شيئا يسمى بالفلسفة النقدية، كما تحدث عن الجدل وتحدث عن الترانسندنتالية. ولهذا هذا كانت سار في نفس مساره فيشت وشيلينغ وهيجل إلى آخره، بمعنى هذا الرجل كان قوي. ألمانيا ليست بلدا عابثا أن تعطي مكانه لما يتوفى لهربرت. واش لاحظتي واش ما قلت؟ هذا ليس الموضوع عندي هو كانت، ولكن بيان قيمة هربرت. لهذا السبب اعتبر الرجل كما قلنا من الناس الذين كان لهم شأن كبير في تاريخ هذا العلم. بطبيعة الحال لا الزمن ولا المجال يسمح بأن أعمق النظر فيما قاله كانت عن النفس ولا فيما قاله عن الإنسان، ذاك موضوع آخر. لنمر إلى عنصر آخر. ربما لاحظتم أن على طالب السوسيولوجيا أن يكون عارفا بتاريخ الفلسفة، أليس كذلك؟ حتى يضع الأمور في نصابها. نذهب الآن داخل هذه المرحلة. دائما كنا قد أشرنا إلى معلمين اثنين، أي من 1833 إلى 1860، دائما في المرحلة الأولى. أشرت إلى سنة 1859 مع كتاب أصل الأنواع لتشارلز داروين، أليس كذلك؟ و 1860 لكتاب غوستاف فيخنر مبادئ السيكوفيزيقا أو مبادئ علم النفس الفيزيائي. وقلت له بأن فكرة التطور ليست بجديدة، بمعنى أن الناس لم ينتظروا مجيء القرن ال19 مع تشارلز داروين حتى يقول بفكرة التطور. إنها فكرة قديمة
كان قد قال بها هيراقليطوس الفيلسوف اليوناني الذي ينتمي إلى ما يسمى بالمدرسة الفلسفية الكوسمولوجية الطبيعية، أي ما قبل سقراطية، طاليس، أناكسيمندريس، هيراقليطوس، بارمينيدس إلى آخره. قال هيراقليطوس: إننا لا نستحم في نفس النهر مرتين. لماذا؟ لأن مياه النهر ليست هي تجري بمعنى المياه التي يعني استحممت فيها في البداية ذهبت. وأيضا نحن لسنا نحن، أي أنا أو أنتم قبل هذه النصف ساعة لسنا نفس الأشخاص، فبعض الخلايا ماتت وبعض الخلايا تجددت، بعض خلايا الشعر سقطت وبعض الخلايا الأخرى زادت، ولكن لا نراها بالعين المجردة. زد على هذا وهو الزمن، وركز على فكرة الزمن، الطون الذي يفعل فعله في الإنسان وفعله كذلك في الطواحن. هذه فكرة الجدل أو التطور يقول بها كذلك فلاسفة آخرون من أمثال لامارك في فرنسا، ثم كذلك هيجل في ألمانيا، فيلسوف ديالكتيكي الجدلي المعروف. ولكن قبل هيجل قال بها حتى إيمانويل كانت. واضح. إذا ما هو الجديد الذي أتى به تشارلز داروين بالمقارنة مع سابقيه بما فيهم جده إيرازاميوس داروين الذي كان هو كذلك بيولوجي؟ كنت قد ألمعت لكم في المحاضرة السابقة إلى أن الرجل اتسم ببعض السمات. ما هي؟ السمة الأولى هو أنه جمع الحجج المادية الدقيقة التي بها برهن على نظريته بشكل تجاوز حتى هاربرت سبنسر. لماذا؟ لأنه أثناء رحلته على ظهر سفينته بيجل تقريبا 2 وهو يطوف المحيط الهادي وغيره والجزر التي كانت هنالك، جمع، لاحظوا ماذا قلت، ماشي جماعة، للتبليغ، للتكتير، يعني للتكتير، للمبالغة والتكتير تماما. جمع كل صغيرة وكبيرة، كل دقيقة وجليلة، جمع كما يقول العوام كل شاذة وفاذة من حشرات، من نباتات، من كائنات صغيرة تتطور إلى آخره، وحاول من خلالها أن يبرهن على نظريته التي يمكن أن نختصرها في هذه العبارة: rien ne se crée, rien ne se perd, mais tout se transforme. لا شيء يخلق من لا شيء، من جديد. لا شيء يموت ويندثر بشكل نهائي، ولكن كل شيء يتطور ويتجدد. أما عندنا النظر في هذا الكلام في الواقع، وانطلقنا من أشياء بسيطة جدا لها علاقة بواقعنا اليوم. لو تناولنا أي إنسان كيفما كان، هذا غير بين قوسين ليبرهن على أهمية ما قام به صاحبنا المهري. تسمعون بمعرفة الشاعر السوري الكبير قال: هذه قبورنا تملأ الرحبة، أي مكان الرحب، فأين القبور من عهد عاد؟ لأن الإنسان لما يموت تتحلل أعضاء جسده، وفيما بعد تلك المنطقة، مقبرة أو غيرها، يعني بعد 40 سنة أو 80 أو لا أدري، يتم تسخيرها إما في الزراعة وإما في استخراج المعادن كالفوسفات أو غيرها، وهكذا
وهكذا. إذا بالنسبة له كل ما يوجد حاليا dans l'état actuel des choses ليس وليد اللحظة وإنما متأت من تطور زمني سابق ولا يبقى ولا يستمر في هذا الوجود ولا يحافظ على الخصائص الأساسية إلا من تمتع بعناصر تجعله بطبيعة الحال قادرا على الاستمرار. في هذا الصدد لاحظ بأن أجنة الإنسان جنين يشبه أثناء مراحل تطوره في مشيمة أمه أجنة كثير من الحيوانات بدءا بالأسماك، وقام بوضع ما يسمى صور ولو أنها كانت جد بدائية للمقارنة. هذا الجانب الأول. الجانب الثاني وجد بأن الكائن البشري في النحل إنما هو حلقة من الحلقات داخل سلسلة تطور الكائنات، وسيما لما من الثدييات. لا يهمنا إن كان قد أشار إلى نوع من الثدييات أو لا، ولكن أراد بذلك أن يقول إن الوضع الحالي هو متأت من وضع سابق. هذا الوضع السابق للكائن البشري خضع لتطورات. العنصر الثالث الذي سيبين لنا هذا التطور هو مقارنته بين الانفعالات لدى الحيوانات ولدى الكائنات الإنسانية. لو أزلنا ما يسمى بالجوانب الثقافية لدى الإنسان، ماذا أقصد بالجوانب الثقافية لدى الإنسان؟ أي ما يدخل في التربية والتنشيء الاجتماعي وما يدخل في يعني صنعه للأدوات حسب تشارلز داروين. لا يختلف الإنسان عن الحيوانات الضارية، فهو كاسر أثناء الجوع، وهو ضار أثناء الحروب، وهو بطبيعة الحال لا يملك لنفسه حدا ولا تهديدا عند شدة انفعال الغريزة الجنسية. بل وأنا أدعوكم إلى قراءة الكتاب لأن الوقت لا يسمح لي في تفصيل هذه العناصر، بل حتى إن بعض السلوكات السلبية لدى الكائنات البشرية في تعاملها مع شريكها الجنسي توجد لدى الكائنات الحيوانية. إذا هناك ما يسمى بهذه الفرضية التي افترضها هو للتطور لها بطبيعة مصداقية. المهم ليس هو هل ما قاله تشارلز داروين صحيح أو غير صحيح، ولكن المهم هو أنه أحدث ثاني إهانة بالبشرية بعد الإهانة التي أحدثها كوبرنيكوس بها، لما كان الناس يعتبرون بناء على التصور المسيحي أن الأرض توجد في مركز الكون وأن كل الكواكب الأخرى تدور حولها. أثبت كوبرنيكوس بأن الأرض ما هي إلا كوكب صغير بسيط ضئيل داخل مدار درب التبانة، يعني اسم يطلق على المجموعة الفلكية ما، وأن هناك بعض الكواكب التي تفوق هذه الأرض يعني حجما و اتساعا في المدارات. وإذا فالأرض ليست هي أحسن العوالم الممكنة. الإهانة الأولى. لما جاء تشارلز داروين كان التصور المسيحي يظن بأن الله خلق الإنسان على صورته. قلت التصور مسيحي، وبالتالي انتبهوا معي من حضرتكم في هذه النقطة حتى نرى علاقتها بعلم النفس. وبالتالي كانت الكنيسة تحرم جرحه أو تشريحه لأن في ذلك مسا بالرب الذي خلقه، حتى وإن أصيب شخص ما بمرض عضال
لا ينبغي مطلقا أن يشرب جسده، إن هذا الجسد خلق كاملا من طرف الرب، وعليه أن يعود كاملا إلى الرب. هذا التصور المسيحي ماذا فعل؟ عطل الطب، عطل لما جاء تشارلز داروين وقال إن هذا الإنسان الذي نعتبره مقدسا على غرار ما تقول التعاليم المسيحية ليس كائنا من خلق الرب، وليس كائنا يشبه الرب، وليس أفضل الكائنات التي خلقها الرب. إذن ما هو إلا حلقة من الحلقات التي مرت بها الكائنات الأخرى في تطورها، وبالتالي ينبغي إخضاعه لما تخضع له الكائنات الأخرى. فبالأحرى وبالأولى إذا أصيب بالأمراض التي تستدعي أهمية تشارلز داروين لعلم النفس. صحيح هنا سأتحول بكم من مجال تاريخ علم النفس إلى مجال الإبستمولوجيا، لأنني قلت لكم أن المجالين متضايفين ومتداخلين. الحقيقة لو عدنا إلى المعوقات التي عاقت هذا العلم على أن ينشأ، كان من ضمنها سيادة التصور العقلاني راسيوناليست على حساب التصور التجريبي اوبجكتست. وكان لابد، الله يرضيكم انتبهوا معي جيدا، ان الزمن مقصور وكان لابد من زمن طويل لكي نقول اشياء كثيره، ولكن سأشير. الطب عرف في اليونان قبل هيبوقراط الذي يؤدي الطلبة الذين يتخرجون من كلية الطب قسم هيبوقراط. الطبيب عندما يتخرج في أي كلية يؤدي قسم هيبوقراط بأن عليه أن يقدم أحسن العلاج إلى المريض، وأن لا يفشي أسراره إلى باقي الناس، وأن يقدم ما في وسعه إلى آخره. كان اليونان يمارسون الطب، ولكن أكاد أقول طب يشبه السوفرولوجيا. هذا المقصود تقولوا ما هي السوفرولوجيا؟ السوفرولوجيا هي بمثابة إبعاد الكائن الإنساني الذي يعاني، المريض مكتئب لا أدري، من واقعه بمجتمعه بأسرته وأخذه إلى مكان يشبه المغارة. شي كان في اليونان، وكان على جدران تلك المغارة ترسم بعض الرسوم المريحة للنفس. هذا العزل لهذا الإنسان عن العالم الخارجي وجعله يعيش في هذه المغارة بهذه الرسوم كما لو خلقنا له عالما جديدا يرتاح فيه، هو أشبه بالحلم، هو أشبه بمجال آخر ملهم يجعله يسترد عافيته. يعني في مرحلة ثانية سأضطر إلى أن أسرع. جاء هيبوقراط وصف الأمراض انطلاقا من المكونات المزاجية الداخلية للإنسان. فقال هناك المزاج الدموي والمزاج البلغومي والمزاج الصفراوي والمزاج السوداوي، بناء على ماذا؟ على مدى غلبة أحد العناصر داخل جسم الإنسان على باقي العناصر الأخرى. كيف؟ هذا الكلام لا زال غامضا. هيبوقراط قال أهم في الإنسان هي الأحشاء، فإما أن يكون السائد هو يعني المرارة، أو هو الطحال، أو هو الكبد، أو وبناء على غلبة أحد هذه العناصر يكون مزاج هذا الشخص. إلى أي حد ما تعتبر هذه النظرية صحيحة أو غير صحيحة تلك مسألة فيها ما فيها، ولكن سأقفز إلى مرحلة أخرى وهي مرحلة غاليان أو
جالينوس. تسمعون بالطبيب جالينوس غاليان. مع غاليان أو جالينوس في القرن الثاني الميلادي وليس قبل الميلاد، يعني تطور الطب بعض الشيء، ولكن ظل دائما يدور في فلك الطب الهيبوقراطي لو صح التعبير. التشريح لم يتم، الجسم لم يتعرف بشكل دقيق، كان لابد من انتظار. لاحظوا، كان لابد من انتظار الأنجليز والاتجاه الإمبريقي والقرن السابع عشر، يعني السادس عشر والسابع عشر، حيث رجل فيلسوف إمبريقي هام هو جون لوك وأنا أستغرب أن الكثير من طلبة الفلسفة يعرفون هذا الرجل كفيلسوف ولا يعرفونه كطبيب، في حين هو طبيب وليس بفيلسوف. طبيب كان يمارس الطب. ولكن أهمية جون لوك ما هي؟ قال جون لوك إن المعلم الوحيد والمصدر الوحيد للعلم هي التجربة، هي الخبرة، وليس شيئا آخر غيرها. وإذا فما كان يتحدث عنه رجل مثل ديكارت العقلاني، قلت لكم العقلانية كانت في الواقع يعني لم تكن في صالح الطب. ديكارت قد كتب كتابا فيما يسمى بانفعالات النفس، les passions de l'âme، وصف فيه وصفا شفويا على غرار ارسطو حالات الغضب وحالة الألم وحالة الفرح وحالة المرض، ولكن لم يقم مطلقا بتشريح. جاء جون لوك فقال في أحد أهم كتبه يعني بحث حول الفهم الإنساني، قال ما كتبه ديكارت يعتبر خاطئا، ورد على ما كتب ديكارت فقرة بفقرة. الحاصل هو أنه أراد أن يهدم، أن يدحض، أن ينقض، ماشي ينقض، أن ينقض الفكر العقلاني الذي كان يتصور الجسم البشري والأمراض البشرية والصحة، ولكن انطلاقا من التأملات. لهذا السبب قال جون لوك علينا أن نعتبر الجسد البشري بمثابة آلة متكاملة، بمثابة آلة متكاملة كومبليمونتير. وهذه الآلة عندما توجد لديها أو تظهر لديها بعض الأعراض للسرطان، مثلا الحمى أو مثلا الوهن أو مرضنا، يقول علينا مباشرة أن نذهب إلى الأسباب القريبة وليس إلى الأسباب البعيدة. ماذا حصل في الطفولة، ماذا أكل لا أدري في المراهقة، بل علينا أن نذهب إلى الأسباب القريبة. هذه الأسباب القريبة هي التي سيسميها الأطباء فيما بعد بعلم أسباب المرض أو لا نوزوغرافي. لا نوزوغرافي. ثم يضيف جون لوك علينا لما نضع يعني أيدينا على الأسباب القريبة التي أدت إلى هذا المرض،
في إطار ما يسمى بالنوزوغرافيا القريبة وليس النوزوغرافيا البعيدة في زمن الفقر أو في زمن المريض، علينا أن نمر مباشرة إلى يا آنسة علينا أن نمر مباشرة إلى العلاج. كان لديه تلميذ وزميل ورفيق أيضا، لا يهمني التفصيلات لأن المهم عندي هو الأصيلة إلى شخص داروين. ظهر بطبيعة الحال فيما بعد في القرن الثامن عشر، كان يقول بأن علينا أن نعالج الجسد البشري بنفس الطريقة التي عالج بها إسحاق نيوتن، وهو بالمناسبة بريطاني. إسحاق نيوتن عالج بها الكون. قال إسحاق نيوتن بأن كل ما يوجد في هذا العالم هو عبارة عن تجاذب بين الكواكب، وهذا التجاذب محسوب رياضيا. كل ما يوجد في الكون هو عبارة عن تجاذب، وهذا التجاذب محسوب يعني رياضيا. إذا فهو كان يكمل ما كان يقول به جاليليو: كل ما يوجد في الطبيعة يوجد بمقدار، وكل ما يوجد بمقدار قابل للقياس. واضح؟ لا أدري أنه واضح. كل ما يوجد في الطبيعة يوجد بمقدار، وكل ما يوجد بمقدار قابل للقياس. لا ميزورابل. إذن لوك وتلامذة لوك طبقوا هذه النظرية على الجسد البشري، فقالوا إن الأمراض التي تصيب الجسد البشري لا تعود إلى أسباب بعيدة، وإنما تعود إلى أسباب قريبة يمكن أن تلتمس أحيانا في الجسد نفسه، سوي جينيريس كما يقال باللاتينية. أي كما أن يعني القمر يؤثر على البحر في مده وجزره، وكما أن دوران الكرة الأرضية حول الشمس يؤثر على الفصول داخلها، فكذلك لما يصاب عضو من الأعضاء بمرض فإنه يؤثر على أعضاء أخرى قريبة منه، وبتعبير آخر يؤثر على العضوية الأورغانيزم. كما لما يصاب أحدنا مثلا بضربة برد مباشرة على الحلق فتؤثر على الأذن، أو مثلا يصاب بها مثلا في الأنف فتؤثر على الصدر، أي العلاقة مباشرة، ولكن لا تؤثر على المعدة على سبيل المثال. إذن لكي نتعرف هذا الجسد لابد من نوزوغرافيا قريبة، نوزوغرافي بروش. هذه النوزوغرافيا القريبة فيما بعد لما جاء تشارلز داروين كما قلت لكم وأثبت بأن الإنسان ليس هو أفضل المخلوقات البشرية، وإنما هو حلقة في حلقة التطور، أصبح بالإمكان تشريحه. لأنني هربت بكم من تشارلز داروين إلى تاريخ ما قبل تشارلز داروين. أما الإهانة الثالثة التي ستحدث بالبشرية فهي التي سيحدثها سيغموند فرويد لما أثبت بأن الطفل ليس كائنا بريئا وإنما كائن جنسي. كانت هذه الإهانات تعرضت لها البشرية
الإهانة الأولى الفلكية مع كوبرنيكوس، الإهانة الثانية بيولوجية مع تشارلز داروين، والإهانة الثالثة سيكولوجية مع سيغموند فرويد، لما اثبت بان الطفل ليس بريء، بل كل السلوكات التي يقوم بها هي سلوكات جنسيه، ولا داعي لكي بطبيعه الحال ان ادخل فيها ولكي افصل فيها. علم النفس سيستفيد من تشارلز داروين. لماذا؟ اولا لانه سيتمكن، كنت قد اشرت لكم فيما مضى الى النزعه المقارنه، هل تذكرون مقارنة الطفل بالرشيد والحيوان بالإنسان والمريض بالسوي؟ مقارنة الحيوان بالإنسان، ها هنا يدخل تشارلز داروين، وهنا تدخل ما يسمى بالنظرية التطورية. وإلى يومنا هذا لا زال العلماء في المختبرات يجرون التجارب على الحيوانات قبل إجرائها على واضح، والفضل في ذلك يعود إلى تشارلز داروين. بطبيعة الحال لازلنا في المرحلة الأولى، لازلنا في الحالة الأولى. ذكرت لكم شخصية فيخنر، ياك غوستاف فيخنر. وقلت لكم بأنه على غرار الوضعيين في مجال السوسيولوجيا، مثلا سان سيمون وإيميل دوركهيم وقبله أوغست كونت، أدخل الألمان هذه المرة ولا سيما غوستاف فيخنر ما يسمى بالفيزيك في دراسة يعني الإنسان. هذه الدراسة توجهت بالدرجة الأولى إلى زمن الرجع. وبتعبير آخر ركز الفلاسفة السيكولوجيين الألمان على عناصر الإحساس، كيف يحس شخص ما لما يتم وخزه، أو مثلا عند وجود رائحة معينة، أو مثلا عندما يعني يتذوق مادة معينة.
لا مشيت على شيء مشيت صافي فصلي على خصو حيد هو انت ما مكمل شكرا. يمكن أن نواصل لبضع دقائق فقط حتى تستريحوا من أجل الاستعداد للحصة الثانية رحمة ببعض زملائكم الذين أصابهم الملل مما قلت كنا نتمنى لو كانت الأعداد قليلة كما قالت زميلاتكم وكانت هناك أشياء تطبيقية لأنني لا أتصور مثلا طلبة في كلية العلوم يدرسون شيء اسمه العلم سيونس ولكن بأعداد ضخم وبمحاضرة نظرية مع الأسف. نحن ننتقد العقلانيين ومع الجريميين ولكننا نمارس طريقة بالاسمح لنا الذين صبروا ماذا قلت لبضع دقائق حتى أمر من هذه المرحلة إلى مرحلة أخرى. ومن خلاصة القول أن هذه المرحلة كما لاحظتم ركزت فيها فقط على 3 معالم ولكن في الحقيقة ليس فيها 3 معالم، فيها عدة معالم ركزنا على ما هو أساسي وأساسي جدا. الآن حتى أتحول إلى لو صح التعبير إلى المرحلة الثانية وتمتد من 1860 إلى 1900 نعم سأعود إلى هذه النقطة. أقول لاحظت إحدى زميلاتكم ملاحظة ذكية جدا. قالت يا أستاذ كيف كنا قد تناولنا بعض العناصر مما جيء ها هنا في محاضرة سابقة على أنه ينتمي إلى مرحلة لاحقة هي المرحلة الثانية، والآن نركز على أنه ينبغي تناوله في هذه المرحلة. كان جوابي هو أن تاريخ الأحداث الواقعية في السياسة في الاقتصاد إلى آخره، ومع ذلك يصعب أن نضع حدا فاصلا فيه. مثلا نحن عشنا الثورة الليبية وغيرها إلى آخره، ولكن لا نستطيع أن نقول متى بدأت ومتى انتهت بالضبط بالقطع. فما حسبك في مجال المعارف وفي مجال العلوم؟
على سبيل المثال 1859 يعني في الأواخر ديالها وأوائل 1860 يعني كتاريخين معبرين عن معلمين أساسيين هما في الواقع نهاية مرحلة وبداية مرحلة. ولكن أحيانا يصعب أن نقول أن في السنة التي بدأ فيها يعني في السنة التي ألف فيها أو أخرج فيها الكتاب هي السنة التي وقع فيها التأثير. أحيانا يكاد يصعب لا يعني تصح مقارنة مع وجود الفارق، ولكن اسمحوا لي لو أعطيت هذه المقارنة. الرسول صلى الله عليه وسلم لما بعثه الله إلى العرب وسيما يعني في قريش وبدأ بأول آية يعني لم تحدث التغيير، أليس كذلك؟ لما نزل اقرا او يا ايها المزمل يعني الامر كان يتعلق به هو، ولكن على مدى 23 سنه ولما بدا يمس مصالح قريش الى اخره ها هنا بدات معارك وبدات حروب وادت الى الهجره الى يعني يكاد يصعب ان نقول هل فعلا مع نزول القران بدا التغيير او بالعكس مع انتهاء القران بدا التغيير. الأمر في تاريخ القضايا الثقافية والفكرية يعني جد مرن جد يكاد يصعب أن نقول بالضبط هذه في الحقيقة افتراضات هذه اجتهادات. لما سنعرج على شخصية أخرى لأن الوقت لا يسمح كنت غنشوف معكم لوسيان فيرنار مولر وموريس روتلا ولكن كنت غنشوف شخصية عربية سنجد بأنهم يتخذون سنوات أخرى. دونك يعني هادشي فيه تنسيب ولكن اكاد اعتبرها بحال الحدود الفاصله بين مرحلتين. بعض الاحيان يقول لك احدهم ها هنا تبتدئ ماتين وها هنا تبتدئ يعني تطوان. واش هذه الحدود فعلا هذه الديماركاسيون هي حدود اكاد اقول شبه متعارف عليه؟ هكذا الامر في المجال الثقافي. إذن ربما كانت تأثيرها في المرحلة الثانية أشد. بالنسبة للمرحلة الثانية تمتد من 1860 إلى 1890 ولكن في كثير من الأحيان يحدها كارل فلوغل في 1879. اتضح الأمر. لماذا يحدها في سنة 1879؟ لأن هذه السنة تميزت بحدث سيغير وجه علم النفس وتاريخ علم النفس وممارسة علم النفس، هو إنشاء مختبر لدرجة أن هذا المؤرخ اللي هو كارل فلوغل يقول يمكن أن نعتبر أن شهادة الميلاد الحقيقية لهذا العلم إنما كانت في هذه السنة، وكل ما سبقها كان إرهاصات وكان حمل وكان. بالنسبة للنساء لا يتجربن الحمل، الأم بمجرد أن تستقر العلقة في يعني أحشائها تشعر شعورا غريبا يجعلها تتحول من حال إلى حال. وكما يقول السيكولوجيون في أمريكا تعيش ما يسمى بلافات دو لا غروسيس، تحادث هذه تتكلم معه وتخشى على نفسها ومن الأثقال، بل وتذهب إلى جمع ملبوسات هذا الكائن الجديد الذي لا زالت له بطبيعة الحال 9 أشهر ولا زال في علم الغيب بالنسبة لها يوجد.
ولكن بالنسبة لدى يعني السلطات المحلية ولدى الطبيب متى يوجد؟ حتى يخرج إلى هذا العالم فعلا حيا. إذا كل ما سبق حسب كارل يمكن اعتبار هذا بمثابة حمل، بمثابة إراسات، بمثابة، ولكن شهادة الميلاد الحقيقية إنما كانت سنة 1879 لسبب وحيد، هو أن العلم يبتدئ مع المختبرات. إذا كان الأمر كذلك علينا أن نستنتج مجموعة من النتائج. أولا، أن لا ينبغي أن نصدر هذا النعت لهذه المعارف التي تهتم بالنفس على أنها علم لوجيك سيونس دو لام إلا عندما يتوفر المختبر. وكل كلام وكل تأمل وكل معرفة خارج المختبر إنما هي من صنف المعارف التأملية المجردة، أي ما عبرنا عنه بالسبيكولاسيون، تأملات مجردة وليست بعلم. هذا الاعتبار الأول. النتيجة الثانية، إذن لا علم إلا بالمختبر، لا علم إلا بالمختبر. وهنا اسمحوا لي سأعود بكم إلى الوراء عاود شويش. كان أرسطو يقول لا علم إلا بما هو كلي. Il n'y a des sciences que du général. لا علم إلا بالكليات. مع فوندت لا علم إلا بما هو مخبري، أي عندما ندخل الموضوع أو ندخل يعني البحث إلى المختبر، إذاك يمكن أن نقول إننا بدأنا العلم. إذا كان الأمر كذلك فهذا يعني أن هذا العلم هو الماضي. وأن كل ما سبق من الدراسات والأبحاث والمحاولات البريطانية وحتى الفرنسية إنما ينتمي إلى مجال الطب أو التشريح أو الفيزيولوجيا أو البيولوجيا كتشارلز داروين، ولكن لا ينتمي إلى مجال السيكولوجيا. يعني أن هذا العلم ألماني واضح، وليس فيه مساهمات من شعوب أخرى أو من بلدان أخرى. النتيجة الثالثة التي تؤكد النتيجتين السابقتين اللتين المعنى إليهما هي، وكنت قد أشرت إليها، أنه بمجرد ما أنشأ فيلهلم فوندت هذا المختبر وبدأ يدرس فيه حتى توافد عليه الطلاب من أرجاء المعمور المتحضر، ليس المتخلف، المتحضر آنذاك، جاءوا ليطلبوا هذا العلم. وعندما أقول يطلبوا هذا العلم ليس فقط ليستمعوا إلى محاضرات الأستاذ، للأسف ما يمكنليش نجيب كل مرة مكتوبة وكل مرة الصور. غادي تشوفوا أنه كان الأستاذ وإياهم، وهنا نتفق مع زميلتكم وحتى مع الزملاء ديالكم، كان هذا فوندت مع طلبته 5 أو 6 على الأكثر 10 طلاب، واضح. فيقومون بتجارب على بعضهم البعض بحسب موضوع الدكتوراه الذي سجله كل واحد، مثلا في اللمس في الحس إلى آخره، ثم يقومون بتدوين تلك الأشياء وإعادتها من جديد. لم أحضر معي النتائج الآن، ولكن يمكن أن أحضرها معي في المرة المقبلة.
من ضمنها بشكل عام، هذه نتائج عامة فلو ما غاديش نعطي لكم بالتدقيق، وجد بأنه عندما نقوم بوخز إبرتين على اللسان في منطقتين يعني بمقدار معين، ما عنديش هذا المقدار بالضبط الآن، ما عنديش بالضبط لأنه دقيق، مثلا 1.3 لا يشعر المرء بالألم. ولكن عندما يتم تجاوز هذا، وضعنا هنا بحال كي يعملوا داكشي ديال التجميل في هولندا وفي بريطانيا وغيرها، إلا عملوا واحد المقدار معين لا ألم. اللي غادي يجوزها غادي يجوزها. ولكن عندما يتم تجاوز هناك يتم الشعور بالألم. زمن رجع، متى يرجع الذهن أو الدماغ عفوا الإحساس بالألم إلى العضو الذي تم تنبيهه. على الظهر وجد مثلا بأن المنطقة إذا لم تتجاوز 6 يعني سنتيمترات لا ألم، ولكن لما تفوقها يشعر المرء بالألم. سيتم الاستفادة من لدن الأمريكيين من هذه الدراسات زائد الوخز بالإبر الصيني في إطار ما يسمى العلاج عبر الوخز يعني بالإبر. لماذا عندما لا نتجاوز مسافة معينة على مستوى الظهر مثلا أو حتى على مستوى البطن لا يشعر الواحد منا بالألم؟ هذه الدراسات إنما تمت في لم يعد الأمر فيه كلام أو يعني تنظيرات أو والشيء ذاته يمكن أن يقال عن موضوعات أخرى. هؤلاء التلاميذ لما ذهبوا من بريطانيا، ذهبوا من فرنسا، ذهبوا من الولايات المتحدة الأمريكية وغيرها، لما حصلوا على شهاداتهم هنالك أنشأوا هم بدورهم مختبرات وبدأوا وتلامذتهم يعني يقارعون أبوابا أخرى تتعلق بموضوعات أخرى لم يسبق للأستاذ أن تطرق إليها في ألمانيا. واضح الشرط. ولهذا السبب تطور علم التشريح عظيما جدا في ألمانيا، لأنه دائما مرفوق بما يسمى بعلم النفس المختبر. لهذا السبب تم التركيز على سنة 1879، لكن داخل هذه المرحلة وجدت عدة مدارس، من ضمنها مدرسة أنطوان ميسمان التي تبحث في الشذوذ الجنسي والنفسي لدى بعض المرضى في فرنسا وفي غيرها. وجدت كذلك مدارس أخرى، ولكن تم التركيز على سنة 1900. لماذا؟ وهنا سأضطر للتوقف. لأن سنة 1900 ستشهد حدثا سيقلب وجه العلم في ألمانيا وفي العالم برمته. هذه السنة هي سنة إصدار سيغموند فرويد لكتابه تأويل الأحلام، سنة 1900. بطبيعة الحال لم يسمح الوقت للحديث عن السباحة، ولكن أستطيع أن أقول لكم أن فرويد أخذ الأحلام منذ زمن أرسطو والذي كان قد كتب عن الأحلام إلى زمن فيخنر، وقلب كل هذه الأشياء رأسا على عقب، وقال ليست الأحلام مجرد أشياء نراها في النوم فقط لأننا أكلنا كثيرا أو لم ننم جيدا أو لا، ولكن قال إنها التعبير الحقيقي عن شخصية الإنسان، عن نفسية الإنسان،
عن آمال وآلام الإنسان، وإذا عن الجانب اللاواعي في الإنسان، اللا ظاهر في الإنسان، الذي سبق وألمع إليه تشارلز داروين لما تحدث عن الجنس، عن الانفعالات، عن الحروب، عن جمعها واعتبرها كلها تجسيدات للاشعور، أو كما يسميه البعض للاوعي، وبذلك أحدث ثالث إهانة في تاريخ البشرية، وأحدث شرخا خطيرا لا زال إلى يومنا هذا يخلق ما يخلق لدى كثير من الناس، حتى على مستوى العلاقات اليومية بيننا وبين أطفالنا، بيننا وبين أزواجنا بالنسبة للنساء وبالنسبة للرجال، أزواجنا وبيننا، وكذلك بين ما يسمى بليزاكس مونكي، أي زلات اللسان، أفوات اللسان وزلات القلم وغيرها، وما نتلفظ به دون أن نتحكم فيه إلى آخره. سأضطر لأتوقف عن الحديث بعض الوقت. نعملوا 4 ساعة يصلي ويعمل جريدة، نتكلم عن العائلة